السلام عليكم، واش قالوا؟ نتمنى تكونوا مزيانين. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشرح الطريقة كيفاش انك تشد TNT في التلفازه ديال سامسونج القديمة اولا تكون عندها نفس المنيو. كما كتشوفوا ان الخانة الثالثة اللي غن rechercher بها ما طالعاش. اول حاجة كتمشي لاخر خيار اللي هو هذا، كتبرك عليه كدير TV. كما كتشوفوا هنا ما كاينش DTV، كدير TV كيعطيك فحال هكا. كتمشي télécommande كتورك على المنيو او تفعل معنا الخيار. هنا اللي بغيتي ت rechercher عاديا وفيه حتى les paramètres ديالو. انا ما غن rechercher ش بهاد الطريقة، غنمشي للخانه الرابعة بارامتر، غنمشي عاوتاني ن cliquer على الخانة الاولى plug player، غنعاود نورك على OK، نختار اللغة، ندير domicile، نعاود نورك عاوتاني على OK، نختار الدولة اللي فيها انا. ما غيطلعوش لك الخيار ديال المغرب، الا طلع لك مزيان، ما طلعش دير autre. هنا كدير oui، كدير démarrage باش يدير recherche العادي. حنا ما عنديش الغرض بهذا ال recherche العادي، عندي الغرض بال recherche ديال TNT اللي هو DTV. غن cliquer يو على démarrer، غيبدا ي rechercher لينا واحد شوية، واخا نتسنى راه ما غيطلعش. انا باش ما نطولش الفيديو غندير لي arrêter، غنورك على OK، غيعطيني الخيار الثاني اللي هو هذا. انا déjà مدخل القنوات ديال TNT، غيطلع لك فحال هكا، غدير démarrer وغتسنى في service trouvé، تما غيطلعوا لك القنوات شحال طلع عندك من قناة. تما غنتسنى حتى يوصل حتى يسالي، ماشي مشكل. ها هو طلع لي ست القنوات الاولى، وغتسنى عاوتاني حتى يطلع لك قنوات الاخرين، حيت TNT فيها قنوات العادية وفيها قنوات ال HD. بحكم ان التلفازه قديمة شوية ما يخدموش ليا قنوات ديال ال HD، يخدموا ليا غير القنوات العادية. يخدموا ولكن ما يخدمش فيهم الصورة، يخدم فيهم غير الصوت. انا نوريكم دابا. اتسنى حتى يكمل ال recherche، حيت شفت بزاف الناس عندهم نفس البارامتر وتقريبا عندهم نفس التلفازه وعندهم نفس البارامتر وما كيعرفوش كيفاش يدخلوا يديروا recherche. داكشي علاش اضطريت انني ندير لكم في التلفازه. نتسنى حتى تكمل. هنا بغيت ندير التاريخ نديرو، ما بغيتش كنلغيه، انا غنلغيه عندي ما ندير. ملي كتلغيه خاصك تعاود تدخل DTV. دابا غتمشي للمنيو، غتهبط لتحت كاع اخر خيار، غتعاود تورك على OK وغتختار DTV. غتبقى تقلب حتى تلقى DTV كما كتشوفوا. نتمنى تكون الصورة واضحة واحد شوية بعدا. كتورك على DTV باش كيطلعوا معاك القنوات المغربية. كما قلت لكم التلفازه قديمة، النوع القديم، داكشي علاش ما يخدموش HD، ما تخدمش الصورة، يخدم غير الصوت. غنهبط لقناه اخرى بحال تمازيغت، قناة عادية، او للعيون TV. حتى العيون TV راه هي كتنقل الماتشات ديال المغرب. كما كتشوف الصورة خدامه. ما طلعوش معايا قنوات بزاف بحكم ان ال réseau قليل شوية. الاهم عندي انني وريتكم بارامتر كيفاش كديروا تبحثوا على القنوات في التلفازه اولا في هذا الموديل اولا في هذا المنيو اللي عنده بحال هذا المنيو في التلفازه ديالو. كنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم، ما كرهتش انكم ديروا متابعه اعجاب الفيديو بطبيعة الحال، وهادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديو اخر.